كان غيطيح له التليفون يا هدى. والله غتسخفي ياك. خذي ديك الساعه باش تاخذ زيد ولكن فاش نوليو نصور يكون خير. اللهم الجلسه مع النصارى مع النصارى ولا الجلسه خساره. جوج ثلاثة. صباح الخير عليكم اخوتي. اليوم غادي نشاركوا معكم النهار ديالنا عاوتاني كيفاش غيدوز. جات هدى، جات خالتي، جا بدر، جات مرتو، يعني غادي يكون نهار مختلف وفلوق مختلف. داكشي علاش خصكم تبقاو معنا من الاول للتالي، حيت غادي تكون البلباله وازعاج السكان. صباح الخير عليكم. صباح الخير. عاد فايق اخويا، نتوما مفيقين؟ كراني مازال ناعس. ساعة وحنايا جالسين. وقت 9:30 حنا وصلنا. 9:30 راكم صنوتي عليا فيقت ملي قلتي لي انا رجع. حتى 11 عاد. سميتها السوق؟ الشبر. سوق الشبار قالوا لنا راه كنقولوا سوق الشبر، كيقول لي سوق الشبار. الشبار كنقول له كيقول لي الشبار. لا سوق الشبار. ثاني قلت لهم سوق الشبار، قال لي سوق الشبار، قلت له دخلنا لواحد القهوه بقينا جالسين فيقناكم. المهم اللي فاقت وبالنسبه راه جاو نيشان ما تلفوش كما تلفنا حنا. راه تلفوش، راه عطيتو البلاصه قلت له سوق الشبر وصيفط له لوكاليزاسيون داكشي قلت علاش سوق الشبار، قلت لي راه واقيلا غير تما البلاصه نشوف. امي راه ما كتعرف حتى لعبه. كي وصلتوا بعدا بخير؟ لا بخير. مزيانين. جيتو في الكار؟ انا جيت من زايده حتى المكلاس في الموت. جينا ناعسين. لا قطيه. وشحال درتو في الكار؟ 5 سوايع. 6 سوايع. ولا عرفتي واحد الكار معاك كيمشي. جابوا لي بعدا الموتور ديالي راهو في الباب. سميره فرحانه جا عندك ولد ومراته. ايوا شنو ما فرحش. حيت هادو الناس ديال اليوتيوب يقدروا ما يعرفوش هذه الزوجه ديال البوادر. ما شنو ما نفرحش، شكون اللي ما كيفرحش وليداتو يتجمعوا معاه كاملين. وهي كانت كامله، ياك كانت فاطمه الزهراء، هي كانت فاطمه الزهراء وليداتها واسامه مسكين وخالد حملوا مسكين جا الله معايا. يرحمه. وخالد مسكين مشى عند سيدي ربي الله يرحمه. وي ولكن ناقصه بلاصه. ايوا هي ما نكرهوش اوبا كان الله قاحي. يرحمه. ولكن الحياه ولكن هذه هذا الشيء ديال سيدي ربي يقدر العام الجاي عاود واحد فينا عاود ما يكونش. هادشي ما تعرف شنو كاين. ما كنعرفوش شنو كاين. في الاسلام عشنا شيء فانك مفارق. اللي بغاها سيدي ربي هي اللي كاينه. حنا غاديين مع امر الله واللي كتبها علينا سيدي ربي والحمد لله عليه. هادشي اللي كاين. هذا هو الفطور المتواضع ديالنا. البيض والكاشير والزيت الزيتون والفرماج بريد. انا مفيه صراحه اللي فطروا نتوما جيتو مصفر بالشي. الزيت راه ما مشريش والزيت راه ما مشريش، راه هادشي ديال جايبه كلشي الزيت والزيتون جايباهم من الدار. المغربيه ضروري عليهم طالع الفيلم كله الزيت والزيتون. المهم النهار خليكم معنا دابا غادي نمشيو باش نتلاقى. اش نقول لك؟ غادي نوضو نجمعو حوايجنا ونمشيو نتلاقاو هدى والسيمو وخالتي باش نمشيو لشي بحر ونشاركو معكم. خليكم معنا. شيري عسمانه هو يلا فاق. ما عرفتش بصراحه. علاش ما نعسيش اخي عسمان؟ انت خليتني مع 7 الصباح. انا ما خليتكش تنعس ولاني عليك الداع. ما نعسيش انا وياك خويا، كنقصروا انا ويا زيد بدر في شتي تلبس صوفيط نتاعو عاد جاي يسلم. بصح ماشي بحالي انا. ياك انت مقصدر. انا مقصدر اختي عاد لبس انا الصوفيط. انت خلاص خوتك عادي ولكن هو حتى هو خوتو غير هو هكاك مسكين حشم. لقيتونا غاديين للبحر. راه جات عندنا بشرى وهدى وبنتها راهم كيتسناونا حدا الباب باش غادي نتحركوا للبحر ديال الكابيلا باش ياك عسمان. عجبهم البحر ديال كابيلا حيت حنا مشينا له وقلت لنا خالتي والو غتدونا داك البحر. يلا هو واجدين. هدى سلمي عنا الناس ديال اليوتيوب، اول مره تباني معايا. والله الا شو انا باينه في هذا الفلوق في اليوتيوب عبد الرحيم غيزعمنا حتى حنا باش نديروا اليوتيوب حيت كلشي كيقولنا ديروه حنايا سبحان الله ما ها انت في هذا الفلوق قال الناس كاملين قالوا لكم حتى هدى دير يوتيوب والسيمو والله غدير. الا في هذا الفلوق هذا ان شاء الله نبغيو نشوفوا واش تبغيونا حتى حنا نديروا اليوتيوب. كتبان يا بوشرى الناس ديال الكلاس، واخا انت ماشي كلاس ديغولاس ولكن كتباني من الناس ديال الكلاس. قاده كاين الفيساج كاين الهيئه والحركه والتخويضه. المهم راه ما نخافش عليكم. ضيدرات كحل فيهم هنايا القهوي. ايوا وبعدا المهم
كاينه قريعه سيدي على في يديك صويك الناس الاساسيه ديال التربيه انا الاسلاميه عمري وصلت لهاد البلاصه مشيت درت غير في هاد الدوره وشريت البصله ما طيش. حرفيا بالله كي جاتك الاجواء شكر الله يا بنتي. تلاقاو خليفتك شوفوا له البوركيني ديال سميره احسن بوركيني هو ديال الوالده والله الا جا غزال. هانتوما ديال هدى خالتي عمرها مشات تسخر. وسولوا السيمو الصراحه بوركيني دمي ناضي. يلا جيتكم واعره لا هو احسن بوركيني هو ديال خولود وريني حبيبه بوركيني ديالك دير بحال شي مرا كبيره وقزامه كتحمل هاد بنيتها ها انت. واو صافي الله هبطك حتى انت زوينه الله البوركيني علينا ديالك. وخلاص. الله يحفظنا من العين ماشي خليفتنا على الله خليفتنا على ربي الحبيب الكريم يا ربي تحفظنا وتبعد علينا على البشر دابا كنتسناو ما بغيتش نقولوا انظري في حتى السيد اللي عمرها سلعه بحال ولا من العائله غيجي هو اللي غيبكي العائله ديالنا. هذا بابانا ماشي بابانا بابانا. راني انا تعصبت وقيلا ما كنزبل لكم. قال سيمو انت داك النهار كنتي طالق في اللايف وداك مول الدار جالس كيخرج لك الدين ديال ما راه بديت كنزبل فيه في التعليق انا كنت دير محمد كابلي الله يعمر اسلع داك الراجل كاين شي ناس معطيين حقهم. والله لا لا الله يعمر. قرب شي وحدين التواضع الاحترام المعامله داك الشيء عندهم سربس. هو براسو قال لي عندك الصح على باينه ولاد الناس راهم باين علاش مسكين كتقرب له الكاميرا لوجهه؟ شوف فين كنحسدو كنبغي نخيب له الفيزاج ديالو كنحسدو واخا تخيبوه ما غيخيب. خلي الناس معنا صح راه هو اللي مدور. واخا تعيط تخيبوه هو احسن منك ما غيخيب. كيقتلني الحسد انايا وهي كتبانو سير عبد الرحيم سير. بشرى ذكراي شوفي في الكاميرا امي تعرفوا الطريق. بعض المرات يسبقونا في الموتور تسيمو مشى في الموتور هو وعثمان طبعا اخرى غادي راه كيعرف سيمو الطريق ما هادو راكبين هنا خلود فين غاديه؟ كنهضر البحر المهم غادي نشاركوا معكم الاجواء صافي ما كامله يجيناش البرد نعوم شويه. لا والله ما كاين البرد راه الصهد الا كان والله الا خرجتي من الماء. الصهد حتى ما عندهم هذا العام صراحه طلعت انا كاين ما الصهد يجينيش البرد حتى انا براد شويه. لا الصهد والماء ما ماشي شي بارد واخيرا وصلنا للبحر ديال كابيلا هو هذه هي الدخيله يلا زيدوا زيد خالتي اليوم غنغرقكم اليوم دابا بعدا بغيت نسولك على واحد الحاجه واخا كتدخل التليفون ما كيفزاكش ما كيفزاكش. انا عندي ايفون 17 وغادي يفزاك واخا دخل تحت الماء بابا الله يعطيك الخير صافي بابا والله ما كدير له شي. اقسم بالله ما كنديرو ميكا كتدخل ليه تحت الماء. تحت الماء بسلامه بابا تحت الماء واش انا شاريه بمليون ونص وغادي ندير له اختي ميكا قال لك ايفون 17 ما ندخلش به في وسط الماء مسكين ماشي ما كنخلصوش حتى كيولي جاي عندنا طيب ما كيتحاسبش معنا كيقول لي لا عطينا الله يعمرها الساعه عندك الطيحه خلود اجي حيدو من سن سميره اليوم غتعومي اليوم انا اقسم بالله الوالده مسكينه ما عامت منين جينا ولكن دابا غتعوم حيت جابوا لها البوركيني ديالها اللي كتنساها شوفها هو الدار وجابتو لي بشرى اختي. وزيد عليها غتلقى مع بنت توانس مع هدى وخالتي غتعوم معاهم واكرام سميره عاجبها الحال. واش اخباركم سميره ما عامتش منين جينا ودابا غنعوموا كاملين. حنا كنعوموا هي والله هي ما كتعوم ان شاء الله دابا نعوموا ماشي مشكل مازالين هنا حنايا. مازال حنا معاكم مازالين هنا مع الشمال. حتى لا سهل سيدي ربي يسر تقدر نزيد حنا ديجا كارين 20 يوم علاش عاودي ما جبتوناش نكريو هنا علاش؟ نكريو هنايا بشرى هنا عرفتي شحال النهار ب 2000 درهم النهار ايوا رخيص. ماشي شي حاجه الله يحفظ داك الخاوي هذه ماشي 2000 درهم كتردم 2500 3000 درهم على الاقل لا يعني انا بحال هادشي لا لقيتي مليون الفرنك خساره فينا. لا والله ما خساره فيكم ولكن راه خساره فينا حنا عمرنا ولي جينا. لا عمرنا جينا ما نستاهلوهاش. ساهلوا ايوا اسكت. لا اخسانا. ايوا يا حميد وفين راك تجي في هاد الحزقه اللي حازقينها دابا قال لك اختي سير على قدتي ولبس على قدتي.
وحنا دابا هاد الشيء راه ما لابسينش على قدنا، لابسين فوق كبار منا، هاد الشيء راه لابسين كبار منا. الله يحفظك الخاو. حنا الدراري الله يكبر. اييه الله يحفظك الحبيب، الله يرحب بك الجنه، تبارك الله عليكم. حلاوه الناس ديال تطوان والله حتى الحلاوه. المهم حنا وصلنا دابا غادي نهبطوا للبحر وغادي نشاركوا معاكم. شدينا بلايصتنا كريسات باراسون. كي جاك البحر هدى؟ واعر. انا دابا غادي ندير الماسك لشعري وغندخل نغطيو. سيمو كي جاك البحر؟ زويون بزاف ولكن 100 درهم ما عجبني. غادي دير مع الباراسون وهادشي ما عندنا ما نديرو راه. حيت غير قانوني جيت. الوالده خلاص راه ديجا جات للبحر، غير ما عامش مسكينه تسنى حتى جابوا لها البوركيني ديالها. جي خالتي باش تونس. اكرم كي جاك البحر؟ زوين. مزيان عندنا المرض الكراسه عندنا. ايوا كجبتوه هما خالتي. عندنا الباراسون ما خلاونيش نجيب حتى الخضره. كي جاك البحر بعد زوين. هذوك جبتيهم والطبيله. لا هادو كجبتيهم بالعكس كجبتيهم. واحد الصهد بزاف. ندخلوا نعوموا. ساين علامة الثالثة. المياه باردة هاك ولكن المالح بزاف. سيمو راه دخل يعوم. مالك كنتو كتشربوا؟ بزاف السيمو. شويه قالك مالح. قالك مالح. شربوه على عيني. ودا تا هي قالك تدخل تعوم. اش كدير؟ الاخرين ندير عيني. الماسك لشعري. بالنسبه للناس اللي قالوا لي غيضيع لك البروتين، لا غير كتضغطي شعرك بالماسك ما كيوقع له حتى حاجه. الماسك مزيان درتو لشعرك هكا مسدي هاكي. المهم ندخلوا نعوموا، غندخلوكم معانا. وبارد ولكن حيد يلا هدا سيدي. غير كتلاحي وكيجيك يلا سيري. واحد جوج ثلاثة. برافو. كطير تبدا بالعوم انا غير كتخاف. حنا راه ربي اللي عطانا القوة ماشي حنا اللي طلبناها. سير ولا نصوركم تحت الماء. سير يلا سير. واحد جوج ثلاثة. تحت الماء كنصور. واحد جوج ثلاثة. غنشوف. كان غيطيح له التليفون يا هدى. غتسخفي ياك. والله الا كان جاوك الاجواء واعرة. ها؟ كمل سامي جات العائلة. ناري فرحة. أجواء شوف غاتوصل. غتعيشوا معنا أجواء واعرة تنشوف. شوف عتما كيعجبني. عوام داكشي ما كيخافش من القروش. هدى راه كاين القرش قال لك هنا عرفت واحد لابالينا. مرات لابالين. ديروا عليه شي أغنية يجي زوين. خلود حبيبة دخلي تعومي. أنت غتغرقي. عندك وين غرقت خلود مسكينة هربي خلود. جواء العائلة والله ما كاين بحالها. شو كيصوبوا لنا سندويتشات الطون والكاشير ياك. غير هادشي هادو كيجي لذيذ فهنا في البحر ومع العائلة. خالتي بوشرا كتنقي البصلة الخبيز ديال الدار. احسن اجواء والله. العوين اللهم الجلسه مع النصارى. النصارى ولا الجلسه الخساره. كنتم مدمرين خليفتكم على الله. غير جيت انايا نورت العالم والله الا انا عارفه راسي. ها انت كيقولوا هاد شكر راسو عاد داز من هنايا. انت امك مشحته. ديروا لنا ناكلوا راه ضايعين. ايوا حنا خدامين خوتي فهاد الساعه باش تاكل زيد ولكن فاش نوليو نصور يكون خير. ولا تجي غير راسي. وانت يا سيدي تعاقه كتلحي من الغرق وترجع لله. راه غارقه تما امي. ورجع اش كدير؟ ايوا بسلامه عليك دابا تغراقي. ورجع راه تغراقي.
جري اختك راه غتموت. وجري اختك. جري اختك. عائلة الماسونة فرحانين مشطانين. ضروري راهم نفرحوا دوزنا نهار ولا في الاحلام. الصحة والراحة، الصحة والراحة السيمو. الله يعطيك الصحة. نشوف. والله الا نهار زين. والله الا دوزنا نهار زوين. اكرم نعست. دابا اخر عومة غادي ندخل نضرب انا وعثمان باش غنمشيو بحالنا حيت هادي راه 7 د العشية. غندخلو بهذا. عثمان غندخلو بهذا. باش نديرو فيديوهات في السيما ونخرجو نمشيو. ها. سي. كيكون ظريف معايا فاش كنتلقى الفيديو كيبقاو علينا عشيرك دريويش. ناري فاش كتكون يلاه داخل وهي على بال. خوتي ما شاء الله. ركب صاروا لي مقادر عسل مقادر. شي باش تصير البحر نقي. سير ركب انت هنايا. باش نبقى شاد التليفون باغي ندير شي فيديوهات في وسط الماء. الله على الهندسة. يلا زيد. سير تفهم. صافي سالينا العومه، سالينا نهارنا. ضروري كيغسلوا رجليهم من الغبره. كي دوزتو النهار؟ كي دوزتي النهار اخاتي؟ نهار زاد زوين. الصحه والراحه. اول مره كدوزو زوين من حيث والله هيلا. كاينه ولا ما والله كاينه؟ ما كذبتي. ايوا نهار واعر نهار قليل ياك مدوزي. الصحه والراحه. شنو كرام كي دايره؟ مالك دايره يزار اختي؟ راه زدت راك كنلعب من خرجت من الماء. كي دوزتي نهارك؟ هذا السيمو دوزنا نهار مقدر. نهار صحيح زهاو ولا خارجين. سيمو ضروري كيدير لنا الروينه. الروينه سيمو هي اللي كتحل عاوتاني الجلسه. هذا هو نهارنا. نتمنى يكون عجبكم. ولا بغيتو ندير لكم عطوني نتوما ندير لكم فلوغات ولا مقالب. عطوني شنو بغيتو في التعاليق وانا معاكم.